السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على لوغوتاج ريب، وهذه هي بدايه ديال واحد السلسله ديال لي فيديو اللي غنهضروا فيها على لي بروتوكول دو غوتاج. دونك le protocole RIP, c'est un protocole de routage à vecteur distance qui utilisait comme métrique le nombre de sauts. شنو المعنى ديال utiliser comme métrique le nombre de sauts؟ يعني باش يختار احسن طريق من واحد ليميتور واحد ريسيبتور واحد روتور ايميتور واحد ريسيبتور كياخذ بعين الاعتبار لو نومبر دو سو، يعني شحال من روتور داز منا. يعني الطريق الاولى مثلا داز من 14 روتور، الطريق الثانيه داز من 10، دونك غادي يختار الطريق اللي داز من 10 لي روتور. هذا هو لو نومبر دو سو. دونك الكونفيغوراسيون ديالو فاسيل سهله. لو سيبور دو روتاج كلاسلس يعني كياخذ l'adresse de réseau par classe. Qui utilisait, qui supportait le VLSM, باش يصيفط لي ميساج ديال الريب، كيصيفط في لادريس دو ملتي ديفيزيون 224.0.0.9. وحاجه اخرى انه كيسيبورت حتى لاتونتيفيكاسيون، يعني بوغ لا سيكوريتي، يعني واحد الروتور كتخدم بالريب وواحده خدامه اخرى بالريب. دونك باش نسيكوريزيو ديك لا كومونيكاسيون بيناتنا نقدروا نديروا لاتونتيفيكاسيون الريب. هذه واحد الشيما ديال لا كونفيغوراسيون ديال الريب سهله. غنشوفوا حنايا الاسئله ديالها. اول حاجه قال لك كريي اون روت بار ديفو سور ار 1. غنكرييو ار 1 واحد الروت بار ديفو من ار 1 لانترنت اللي هي بور كو لونسومبل دو ترافيك انترنت سورت دو ريزو فيا الانترفاس اس 001. الانترفاس اس 001 هو هذا. دونك باش نكونفيغوريو هذا سميتو الروتاج بار ديفو اي بي روت 0000.0.0. وهنايا كنديرو الانترفاس دو سورتي. قال لك باسي او مود دو كونفيغوراسيون دو بروتوكول ريب. باش تاكتيفي الريب كدير روتر ريب، اكتيفي لا فيرسيون 2 كدير فيرسيون 2. قال لك ديزاكتيفي لا ريكابيتولاسيون دي ريزو باش ما يتجمعوش لي سو ريزو. دونك نو اوتو سوماري. دونك بور لا كونفيغوراسيون ديال الريب كنشوفوا الروتور، كنشوفوا لي ريزو بار كلاس. دونك 192.168.0 192.168 واحد زيرو. كون كان شي ريزو مثلا هنا اخر كنا نديرو لادريس با كلاس ديالو. قال لي كونفيغوري لو بور لان ديال هذا الروتور هذا هو البور لان. قال لك باش ما يصيفطش لي زانفورماسيون دو روتاج، يعني ما دوز حتى حاجه هنا دو روتاج ديال الريب دوز من هنايا. دونك كنديرو لا كوموند باسيف انترفاس جي 00. هادشي كنديروه بوغ لا سيكوريتي. هاد نورمالمون ما بغيناش، وحتى باش نحافظوا على لا بوند باسونت ما بغيناش هاد لي زانفورماسيون دو روتاج. علاش غادي نمشيو هنا؟ حيت هذا لان ما عندناش لاش دونك هنايا كنديزاكتيفيو هاد لو روتاج ريب هنايا باغ لا كوموند باسيف انترفيس جي 00. هذيك لا روت باغ ديفو اللي ديفينا قبل، اول حاجه ديفينينا واحد لا روت باغ ديفو، بغينا لو روتاج ريب ياخذها بعين الاعتبار. دونك annoncer la route par défaut configurée avec d'autres routeurs de protocole RIP باش ياخذوهم لي روتور اللي اكتيفي فيهم الريب ياخذوا داك لا روت باغ ديفو بعين الاعتبار. دونك هذا الكوموند اللي خصنا نديرو default information originate. غنشوفوا مثلا دابا غنشوفوا البروتوكول ريب ان جي. الريب ان جي هو البروتوكول كي دو روتاج ريب، ولكن خدام بوغ لي بي في 6 سميتو ريب ان جي. راه هو الريب نيت ولكن بوغ لي بي في 6. دونك شنو الفرق ما بين الريب ان جي والريب؟ لا كونفيغوراسيون سور انترفاس، يعني الكونفيغوراسيون ديال البروتوكول ريب كدار في الانترفاس. ما بقاتش هذيك الانستركسيون نيتورك اللي كانت في البروتوكول ريب في لا فيرسيون 4. و لو روتاج RIP NG فيه numéro de processus. Il est identifié par un numéro de processus. لي كوموند اللي كنخدموا في الريب ان جي هما هادو. اول حاجه كتاكتيفي لو روتاج افيك لا كوموند اي بي في 6 يونيكاست روتين. من بعد كدير روتر ريب وكدير لو نون دو بروسيسوس اكس سور لانترفاس. هادشي ديرو في الروتر. سور لانترفاس كتدخل كل انترفاس كتطبق فيه لا كوموند اي بي في 6. يعني هنايا اي انترفاس غيشارك في الروتاج مثلا اس 00. اي انترفاس كدير لي لا كوموند اي بي في 6 الريب لو نون دو بروسيس اللي ديفينيتي قبل انيبل. هنايا اكس افيك نون دو بروسيسوس. عقلوا على هاد على هاد لا كونفيغوراسيون حيت هي اللي غنديرو من بعد. غناخدو هنايا واحد ليكزامبل.
exemple ديال لا كونفيغوراسيون ديال لو بروتوكول هذا الريب بالنسبه لاي بي في 4. دونك هو لا فيرسيون 2. دونك الاسئله اللي هنا في الروتور ار 1 configurer les interfaces de R selon la topologie suivante يعني غنconfigurer les adresses IP هنايا. créer une route par défaut, la création de route par défaut sur R1 vers internet. donc l'interface هو S001 نفس الطريقه اللي درنا هي هنايا هي IP route 0000 S001. قال لك utiliser la version du protocole RIP et désactiver la récupération des réseaux. Donc, router RIP, activer la version 2, no auto-summary pour désactiver la récapitulation des réseaux. هنايا غنتورك وغنشوفوا لي نيتورك وغناخذوا لي ريزو اللي عندنا 192.168 نيتورك 192.168.0 نيتورك 192.168.0 نيتورك 192.168.1.0 configurer le port LAN باش ما يدوش ما يدوش الميزاجور ريب. دونك الكوموند هي باسيف انترفيس دي 00 وهنايا هذيك الروت اللي درنا في الاول باغ ديفو حتى هي ندخلوها كيما درنا ديفولت انفورميشن اوريجينيت. هذه لا كونفيغوراسيون بور لي بي في 6. لا كونفيغوراسيون بور لي بي في 6 ريب ان جي راه ساهله جدا. دونك كتدخل هاي اكتيفي لو روتاج اي بي في سور لو روتور اي بي في 6 unicast روتين. passer en mode de configuration du RIP NG, donc IPv6 router RIP où qu'elle définit le nom de processus où qu'elle trouve كل interface في الروتور وكدير لي IPv6 RIP le nom de processus وكدير init راه نفس الحاجه غتعاود بالنسبه لجميع لي روتور. et merci.